غادي ندوقها معكم، عاد نمشي نبدل عليا، عاد نجي ناكلها ونتبنن فيها على خاطري. بسم الله. الله يا ربي، دخلت للدار نيشان من الحانوت للسقو ديال الدار. غدا غادي ان شاء الله يجي عندي بابا، يجي عندي ماما. I am happy، انا فرحانه. طيب لينا فوزيه شي كسكسو يكون فاعل تارك. جبت هاد العنيبات اللي ما فيهمش العظام، هادو غنديرهم في الثلاجه. هاد l'avocat هادي غنصايب بها واحد la sauce، المهم واحد العشيوه غنطيب لكم عشيوه زوينه. البارح كليتها في هافانا فين تعشيت انا وصاحبتي سكينه، وبقات فيا وبقيت مشاهياها، ولكن انا كنعرف كيفاش كتصايب. دابا غتصايبوها معايا. عمركم شفتوا شي وحده كطيب العشاء بجلابتها؟ اللهم ما حد مسخون فيا، نضربوا الحديد كيف ما كيقولوا، ما حدو سخون. دير هنا شوية ديال الزيت في المقله، غنزيد عليها البصله، ثلاثة الحبات ديال الثوم محكوكين. ديت هاد الكمية ديال اللحم ديال المش، غنقطع هاد الطريفات صغيورين. جبت هاد المقيد ديال ال cute ديالي، غنحاول نقطع اللحم رقيق بقدر الامكان. هذه هي اللحيمه، راه حاولت نقطع طريفات صغيورين. المهم هادشي اللي قديت عليه، المهم باش طيب دغيا، هذا هو الاساس. نضيف عليها الملح، شوية ديال الابزار بيض. دابا شديت واحد مطيشه حتى هي، غنقطع طريفات صغار وغادي نزيد عليهم هما والفلافل الحمراء والصفراء. عليهم شوية ديال هاد التوابل الاربعه، اعشاب المنسم، واحد الريحة طالعه منهم. غنخليها تشحر غير شويش وغنزيد عليها الفلافل الملونة، صغيرة ديال مطاشه الحك، صوص الفلفله حمراء وصفراء غادي نزيدهم وغادي نحني عليها ونخليها طيب شي شوية. هاد la sauce هادي بعدا كتمشي مع burritos، مع تاكوس، مع اي حاجة بغيتوها. فيها واحد l'avocat وبصله ومطيشه. ديروا البصله نتوما على قد الشهوة ديالكم، انا كندير بصله بيضاء ومطيشه وحده صافي، وحده صغيرة، وكنطقطقهم كاملين حتى كيوليو هكا بحال شي الصوص، بحال شي عجين. الخل، شوية د الملحه، مايونيز، cornichon غنقطع فيها وحده صغيرة. الحشوه ها هي طايبه واجدة، حتى اللحيمه راها طايبه. بالنسبة للطريقة راه ساهله، كنجيبو هنايا الورقة ديال الطاكوس، كنديرو شوية د الحار على حسب الذوق فواحد الجهة، ولا المهم ندهنو فيها كاملة. انا عزيزه عليا الحار صافي، كندهنو داك الحار وكنزيدو الحشوه ديالنا فواحد النص حيتاش غنشدها. تقدروا ديروها كاملة وديروا فوق منها وحده اخرى، يعني كيبقى الاختيار ليكم. غادي نحك عليها الفرomاج الحمر، يعني كل واحد عاود يدير الفرomاج اللي كيعجبو. انا هذا هو اللي تيعجبني نديرو في كاع الوصفات ديالي. وكنسدوها بحال هكا صافي، كديروها كتحمر من جوج جهات. ندير عليها هاد la sauce هادي اللي صايبتها ديال l'avocat. ندير معكم قديمة واعرة. ما يمكنش واعرة.